يصير اخلي juice مال فيب ويا المعسل بدل المكثف؟ نعلى على ضميرك، نعلى على ضميرك. شوف، البارحة واحد سالني نفس السؤال بالتيك توك، ايش قلت له؟ ذولا قبل القبائل يروحون من اليمن للكعبة يحجون بوقت الجاهليه، تمام؟ يخلون واحد اسود بمقدمه القافلة وواحد اسود بمؤخره القافلة ويصيحون: نحن غرابة عك عك، جئنا نحج لك لك، عك اليك عانيه، عبادك اليمانيه، كيما نحج الثانيه، نحن غرابة عك عك. هم شنو قصدهم؟ ذول السود، قبل عبودية اكو، فذول السود هم الغربان مال القبيله، فيصيحون نحن غرابة عك، هي قبيلة عك وجاية من اليمن، جئنا نحج لك لك، تمام؟ ذولا ما كفروا مثل الكفرة اللي كفرتها انت هسه. ذولا الله راح يسامحهم، لك ما يسامحك.